عسلامة الناس كله، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا في خير. اليوم باش نعملوا بعضنا عصيدة اسقوقو، عصيدة زمنية. نعملوها في المولد النبوي الشريف بطريقة سهلة، باش نخدموها من اول ما نشريو اسقوقو اكعب حتى لين تحصلوا على ابن عصيدة وانجح عصيدة بطريقة بسيطة على الاخر. شوفوا القوامة متاعها كيفاه، لهي عاقدة ولهي جارية. باش تحب تتحصل على نتيجة مبهرة كيما الوصفة متاعي، تبع معايا طريقة التحضير حتى لآخر الفيديو. خليت 250 جرام اسقوقو باش نحطوهم تويكا نغسلوهم. اذا كان انت تحب طريقة تحضير اسقوقو في الدار من اول ما تاخذوا كعب حتى لين تكمل تحضروا عصيدة، هكا اسهل طريقة. اذا كان تقلقت ماك شارين اسقوقو حاضر ولا تلقاه مر ولا ما ينجحش معاك، هذه طريقة سهلة. نغسلوا تويكا اسقوقو مليح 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 مليح، نفركوه بين يدينا بالكدا بالكدا بالكدا. نغسلوه 3 مرات و4 مرات حتى لين الماء تلقاوه صافي. شوفوا الطريقة كيفاه. واذا كان يدك باش تلقاها لاصق فيها زقوقو تنجم تهزو بالصفية كيما هكاكا. هذيك الغسلة الاولى. شو قداش نحينا منه شوائب وكا تفش وكل. باش نعاود نغسلو تويكا المرة الثانية، ولازم تفرك بين ايديك. مهم برشا انك تفركو بين يديك. وتويكا باش نزيد كالعادة نسقطروه مليح حتى لين نغسلوه ونلقاو الماء صافي هكا بدا يصفى معنا الماء. تويكا باش نحطو على غربال يتسقطر، تقلب الغربال على القفاه متاعو وتحط تنشر عليه زقوق وتحط منديلة ملوطة وتحط تخليه يشيح في عقله. تنجم تخليه في الكوجينة، ما تخرجوش للشمس. قاعد حكاية نهار ولا نهار ونص يشيح هكا ديجا قاعد يشيح. شو لونه كيفاش اتبدل ونضاف. هاكا تراو اللون متاعو كيفاه تبدل ولا نظيف وشيح. تويكا باش نزيد ننظفوه اكثر ونحيو هكا الشوائب اللي موجوده مع كعب زقوقولي. احنا ماناش باش نستعملوها. القشره متاع زقوقو ولا تلقاشي هكا حصحصه صغيره تنحيها. وسخن تويكا المقله الفند هذيك. لازمك انت تحط مقله رزينه شويه، راهي تعاونك برشا باش ما يتحرقش. وترد بالك توطي النار في المتوسط ولا اقل وتبدا تحرك ورا بعضه. راهو كان حرقته باش يجيك مر من بعد. اهم حاجه ننصحك بها انك رد بالك تحرقه، سينو من بعد تجيك العصيده مره. خذيت تويكا رحيت شويه، خذيت الرحايه هذيك متاع الفلفل الحلو ولا متاع الفحات، اكيد عندنا الناس الكل منها الرحايه هذيك. مش نرحي بالكميه الصغيره، معناها ما تعبيهاش باش ما تغصش وفي نفس الوقت الموتور يتحرق لك. ترحي بشويه بشويه. نوريكم الطريقه. هاكا نرحي شوية ومن بعد نهبطها ونحرك بالمغرفة تنحيها من الماكينة وتحركها بشوية بشوية. ما تخليهاش تدور برشا الماكينة، راهي تتحرق لك في نفس الوقت تغص، يعني ما ترحيلكش. لازم كل شوية تبعد أكل الزقوقو على الموس باش يدور مرتاح الموس. هكاكا كيما ترى فيها أنا عملتها. هذيك الرحية الأولى كيما تروها ما قررتش زيتها، على خاطر احنا لازم نتحصلوا على زقوقو قرر زيتو، لازم بات تكون قرر زيتها. وهذه الرحية الثانية هاكا ديجا تراو فيها. لازم يقر زيتو ويبدا فيه اللمعة وتولينا بات سايلة كيما تراو فيها. انا رحيتها قبل بنهار وخليتها ترتاح في عقلها وباش استعملتها نهار اللي بعده. تويك خديت ال 250. بالنسبة للزقوق وكعب توا تذكرت أنا خديت أكثر من 250 جرام. عندي كونتيتي كبيرة، استعملت حكاية 260 جرام. عملت حساب أكل اللي باش الشوائب اللي باش تخرج، فهمت؟ معناتها قعدت 250 جرام نضيف. تويكا خديت عليها إيترا ماء، عبيت إيترا ماء قست ويكون الماء سخون وباش نبدأ نصب بشوية بشوية ونشوف اسكو تكمل لي الماء وإلا يقعد لي فاضل. تو بعد نقولكم بالضبط قداش استعملنا ماء. حطيت تويكا كمية الأولى، نحل البات بشوية بشوية بالمغرفة ومن بعد نزيد نحلها بالفوي. لازم نحلوها لكعابر هكاكا باش من بعد كي نصفيوها تسهل علينا. راي مرحلة مهمة البنات لازم تركزوا عليها باش تنجح لكم العصيدة، باش تخرجوا الروح، باش تخرجوا الحليب والعصير ولا اللي هو متاع الزقوق الكل، تخليه كان قشرة شايحة. اكا هو تبعوا المراحل هذه.
هاكا التصفية الأولى باش نصفيوها، ومن بعد اللي يقعد نزيد نعاود نحطه في صحفة مرة أخرى. وتوا باش نعاود نرجعو للصحفة ونعاود نزيدو ماء. وتوا عادا انا باش نخدمو بالبراميكسور. لازم انك يا اما تخدمو بالبراميكسور، والا اذا كان عندك العصارة متاع اللي نعملو فيها العصير، تحط الكونتيتي متاعك الكل متاع زقوقو وتحط لها كمية من الماء وترحيها بالكدا بالكدا بالكدا. انت وشنو اللي عندك متوفر في الدار. تو باش نزيدها كونتيتي اخرى من الماء، والماء لازم يكون سخون، على خاطر اجا نقول لك اذا كان انت ماكش باش تعمل سخون حضرها من قبل ب3 سوايع و4 سوايع باش يتنفخ زقوقو مليح. احنا سهلنا من غير ما نخليوه يتنفخ، هاوكا قصرنا الطريق كما نقولوا، استعملنا الماء دافي باش يتحل بالكدا زقوقو متاعنا. وهذيك التصفية الثانية كما تراو فيها نبداو نصفيو على مراحل حتى لين الحليب متاع زقوقو كل نخرجوه، حليب ولا عصير ولا كيشاش تسموه. وكم بالنسبة للغربال تاخدوا أجود نوع متاع غربال يبدا جويد على الآخر. وتوا باش نعاود مرة أخرى نزيد كمية الماء ونعاود نرحيهم مرة أخرى بالبراميكسور. شفتوا قديش كل ما انت تصفي وتعاود ترحيه كل ما هو يزيد يخرجك الحليب اللي فيه وحسيله العصارات الكل اللي لازمك تخرجها منه، تخلي كان قشرة شيحة. شوفوا كيفاش قعد هيك قشرة شيحة. وتوا باش ناخدو باش نزيد تويكا للخليط الفارينة. بالنسبة للفارينة 125 جرام، استعملت 250 جرام زقوقو، 125 جرام فرينة. وبالنسبة للماء أنا حتى لتوا استعملت 850 مليلتر. ونشوف من بعد اسكو نزيدو ماء ولا. حتى لتوا قلنا 250 جرام زقوقو، 125 جرام فرينة، 850 مليلتر ماء. هاكا من بعد ما حطيت الفرينة حركتها بالكدا بالفوي، ومن بعد زدت صفيتها باش تقعد لنا العصيدة رطبة على الاخر. تو حطيتها على النار، من الاول النار تكون قوية شوية، دوب ما تراها بديت تعقد توطي النار على الاخر، ولازمك تحركها بالفوي باش ما تشدلكش. خذيت توا كمية السكر بالنسبة للكمية الأولى خذيت 100 جرام، من بعد لقيته ناقص حلاوة زدته 50 جرام، يعني الكونتيتي كاملة متاع السكر 150 جرام. ونزيد نحركو هكا شوفوها كيفاش بدات تعقد. شوفوا اللمعة اللي فيها ما عادش باش نستحقوا ماء، وكالعادة النار موطين فيها أقل من المتوسط، يعني تجودها مش فيوز ومش متوسط بين البينين، ما تخليش النار عالية. شوفوا القوام متاع العصيدة معلكة مخدومة بالكدا رطبة، الماء معتدل بالضبط، معناتها هذيك الكمية اللي قلت لكم باش نزيدها، يعني نتحصلوا على 150 جرام سكر اللي حطيتها الكل. بالنسبة للحليب نسلي أنا عملت حليب نسلي في الدار، إذا كانت تحبوا الطريقة حطوا لي كومنتير وأنا نحط لكم رابط متاع الحليب نسلي. بالنسبة لكمية الحليب نسلي حكاية 100 جرام حطيت مش برشا. كان مكش باش تستعمل حليب نسلي تحط 170 جرام سكر. وخديت مغرفة متاع ماكلة الزبدة راهو تزيد تلمعها وتزيد تبننها أكثر وأكثر. وروح العطرشية بالطبيعة العصيدة ما تبنين وما يجي ذوقها رائع انها تزيدها روح العطرشية. بصراحة روح العطرشية يسر تبنن الحلو التونسي ولا الماكلة الزمنية هذه، معناها كيما العصيدة كيما الكريمة يسر تبننها. تويكا باش نتستي بعد ما بريسك طابت تتسمى تعديت حكاية 30 دقيقة، حطيت شوية في صحفة حطيتها في الكونجيلاتور باش تبرد لي بالكدا، وباش نشوف العصيدة متاعي حاضرة ولا. هذاك القوام اللي تحصلنا عليه ماهيش عاقدة ماهيش جارية. تويكا سي بون العصيدة متاعنا طابت، نطفي عليها وباش نصبها في الصحافي متاعي. هذاك القوام متاعها كيما تراو فيه لونها جاي غامق ما شاء الله، طابت في حقها. حسيلو قد ما نقولكم على البنة راهي بنينة راهي بنينة بنينة على الاخر. وانا متأكدة كان تجربوها بالطريقة هذه وتبعوا التكات والتفاصيل اللي قلتهم الكل في الفيديو باش تنجح لكم 100%.
وتوا باش نخدموا الكريمة العربي. إذا كان أنت ما تحبش كريمة فيها العظم تعمل كريمة عادية، معناتها تشري باكو كريمة هكا القرطاس الكريمة فيه 40 جرام ولا 45 جرام، وتحط عليه نص لتر حليب ومع 4 مغارف سكر وتخدموا. خذيت تويكا نص لتر حليب، حطيتها على النار، الكسرونة حطيتها على النار، خليت من نص لتر شوية حليب باش نحل بيه النشا، حطيت 3 مغارف نشا ما يعادل 40 جرام، حطيت 4 مغارف سكر وزوز أصفر بيض. بالنسبة للكريمة زوز أصفر بيض، 4 مغارف سكر، 3 مغارف نشا ما يعادل 40 جرام. بعد ما غلي الحليب نحيت أكل الفريرة اللي فيه وحركت الخليط هذاك متاع العظم وزدناه للحليب، وتوطي عليه النار باش ما يلصقش، توطي على الاخر وتحرك بالفوي، وزدتو تويكا روح العطرشية وباش نزيدو شوية زبدة ونحركوها الكريمة متاعنا العربي البنينة الزمنية. وتوا كانت حاضرة وذيك القوام متاعها معتدل، لا هي عقدة ولا هي جارية. ونصبوها، أنا ننصحكم صبوا الخليط في قمصان كيما عاملة أنا هكاكا باش لا تمسخ الصحافي متاعك، لا تمرمد البلاصة، لا تعب روحك. وهذيك العصيدة متاعنا كانت حاضرة. بالنسبة للتزيين كان وريتكم وأنا نزين باش نقعدوا ساعة أخرى، أنا قعدت يمكن ساعة نزين فيها ونتفنن ونوسع في بالي، تشد وقت بصراحة التزيين. هذاك علاش ما نجمتش نصور، معناها باش يولي الفيديو طويل برشا وانتم باش تقلقوا مني. وشوفوا القوامة متاعها بسم الله ما شاء الله. وانا متأكدة كان تجربوا الوصفة متاعي هي، وانا متأكدة اذا كنت تبع الطريقة اللي خدمت بها انا لحظة بلحظة، يعني ما تفلت حتى ملحوظة انا قلتها باش تنجح لك 100% وباش تقعد تدعي لي بالخير. وتوا كي قرب اخر الفيديو، اذا كانك اول مرة تدخل للقناة ما تنساش تشترك وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. ونقول لكم ان شاء الله مولدكم مبروك الناس الكل، وباي باي، الى اللقاء الناس